غنجربوا عليهم شي vlog اليوم خفاف. واش la famille. السلام عليكم la famille ديالنا، كيف نتوما؟ مزيانين هانيين، كلشي مزيان الحمد لله. la famille جبرتوني في الحومه ديالي، نتوما كتشوفوه معايا العشير ديالي فرحان، العشير ديالي حايل، الطنزاوي ديالنا، العشير ديالي تحايلاتي، فهمت؟ هانتوما كتشوفوا الناس ماشيين من المدرسة. هذا الجار ديالي هذا مول وبيرون ديالي ها هو فين هو كيف ما ديما. ها بيرون جبرتونا اخوتي واحد قهيوه حدا الدار، نجلسوا في واحد قهيوه هنايا نتقهواو ونشموا الهوا الله. اليوم الساعة عندنا اخوتي الجو مغيب، هادشي اللي كاين. العشيو راهو معايا، كندوزو الاوقات مزيونه، كنشطو كنسكروا العينون وكذا. واليوم ندوزو معكم شي vlog مزيون، نتهلاو في الناس ديالنا ان شاء الله، نتهلاو فيهم ضروري، يسالوا يسالوا الخير. ياك حتى المغاربة الله يا حاضره وخضر، نتوما كيعاونونا في الدعم وكيعاونونا في j'aime، كيعاونونا في abonner. هادشي اللي كاين اخوتي ديالي. Hola vecino mío, ¿qué tal? Todo bien. هذا الجار ديالي مسكين مريض هذا، الله يحسن العون، مسكين دايما جالس هنايا بلا ما نسميه واحد الحاجة كيقمروا فيها، بلا ما نسميها حتى شي فاهمني. مسكين الخلصة ديالو ديما كتمشي له في ديك الشيء هذاك، وهادشي اللي عطا الله، الله يشافيه. ما كرهناش نشوفوه مزيان ما احسن. بصح اخوتي بنادم كيكبر ما عنده لا دين لا والو. No tengo hermano. هادشي اللي كاين اخوتي، يعني حنا عندنا الدين ديالنا، ملي كنكبروا كنتوجهوا الله كنرتحوا. ما مساكن ملي كيكبروا وهادي ما عندهمش الدين، بحال اللي كيتيشلون فرياخ اخوتي، فهمت؟ والله العظيم العشير ديالنا نزل القهوة، انا نشرب واحد café solo باش نرجع كنتنتن. وعندي المدرسة في كاتالان اليوم، نديكم معايا حتى المدرسة في كاتالان اليوم، غنوريكم قسم ديالي، amigos ديالي القسم واحد باكستاني حايل الله. Repite por favor. Mira, chico de mi barrio, madre mía, perfecto. Y otro. Dime lo que tienes. Oh, madre mía. Y tu hermano, Rubio. Rubio. Madre mía. Ay, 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 ay. Hermano. Ah, perfectos hermanos, ah. Que vaya bien. Gracias. عرفتوا الريحة قهوة اخوتي، يا سلام. دابا حنا رجعنا من ديك الناس اللي مليين بقاوة، فهمتوني اخوتي؟ الله العظيم. الروبيو ديالنا هذا هو الباتشينو، اذا تعقلوا على ديك الممثل artiste، هذيك الممثل كيجي من العوق. الناس ماشية المدرسة، مدرسه راه هي اخوتي هذه اللي حداكم، ها هي فين هي؟ هذه هي المدرسة اخوتي. الناس كلشي ماشي مدرسه. Hola amigo mío, ¿qué tal? Todo bien? Un saludo a gente de Marruecos y también gente de Nigeria en tu país. Una saluda. Viva hermano. Bien hermano, gracias. Hasta luego. هادشي اللي كاين، كنوريوكم الاجواء في الحومه ديالنا اخوتي. الدعوة مضببه، فهمتوني، شوية الضبابه شوية الربابه، هادشي اللي كاين اخوتي. المغاربة ديالنا حتى اللي عمره ما قرا ما عندوش كاع يجي يقرا هيدا، يشوف مدرسه مزيونه، استاذه محترمه، واستاذ يعني بنيتات بحال هيدا كدا تفتح له شي هاد القراية. Non حنا قلنا كتعرف غير الزرواطه وميميلاط. بايرون فرحان، السيوا كطيح، corre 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 corre، جري جري جري، فرحان الشتا كطيح عليه وكدا. الرومانسي لا شي راه هو ضارب قب شي اخوتي، هانتوما كتشوفوا شنو كاين. المهم خوتي اللي كتابعوني والله العظيم توحشتكم. بايرون شوف كيفاش فرحان كيجري، شوف توحشتكم. كنقول لكم انا في الخط، بقاو تدخلوا القناة ديالي تفرجوا، راه تبقاو تجبروا في فيديوس يوميا يوميا يعني، وكاين ما يتبين وكاين نشاط وكاين الخير ان شاء الله. مرحبا بكم معنا ديما اخوتي. Para اجي ود الحرام، اجي اجي. انا اخوتي ديالي الاجواء اليوم كيفاش عامله تبارك الله، واخا الاجواء يعني الجو مغيم، ولكن تبارك الله النهار مزيان. جبرتوني ماشي المدرسة اخوتي، مسائل المدرسة، مسائل الشا. المهم غنمشي للمدرسة نوريكم الناس اللي كيقراو معايا. هاد الناس اللي كيقراو معايا ماشي هما هاد مرة اخرى، حيت كنت بدلت القسم، لان كانوا بدلوني مع واحد فوج اخر. غنوريكم الناس الجداد اللي كنقرا معاهم، وهادي الاستاذ ديالي وكلشي. الاخوان ديالنا هانتوما كيف ما كتشوفوا، جبرتوني في المدرسة، تعطلت على المدرسة، كنعاون كنتعطل على المدرسة ماشي دايما. المهم هنا واخا تعطل ديك قسماين الدنيا هانيه 5 دقائق. بغيت نقول لكم واحد خبر جديد اخوتي، ها واحد بقيره فيني هنا الجزار كيشري لك بقرة بكماله كينزلها لك على الارض. المهم بغيت نقول لكم واحد الخبر اخوتي جديد. الحمد لله والله مولك الحمد قطعت الدخان. يعني انا كنت كنقطعو شحال هادي دايما وكنبعد منه اخوتي الصراحة، وبعد سوايع كنت كنرجع له، ولكن هاد المرة عملت عهد مع راسي، يعني ماشي مع شي واحد ولا، يعني عملت مع الراس ديالي ما رجعلوش ان شاء الله. وبغيت نقول لكم هذا الخبر هذا باش حتى نتوما الشباب اللي مبلي بالدخان يقطعوا اخوتي، يقطعوا النيكوتين اخوتي، يقطعوا الكارو، ماشي مزيان، مضر بالصحة، كيعمل السرطان اخوتي الله يستر، كيعمل السرطان وكيرجي الصحة، وعمرك ما تكون مزيان في حياتك. يعني كنهضر جوج ديك اخوتي باش تسمعوني مع صداع الطوموبيلات وهذا، يعني كارو مضر بالصحة بزاف، خطر، كيؤدي الى الموت. ما عرفتش شحال الناس كيموتوا بهذا الشيء هذا. ولهذا اخوتي خصنا نخمموا في ال futur ديالنا، في المستقبل وفي الوالدين ديالنا. يعني دابا حنا من هنا 21 سنة ملي نكبروا خصك تحتاج صحتك باش كيفاش تقابل وليداتك، تهزهم، تفرح بهم، تمشي موراهم، تجيبهم مدرسه، تعمل لهم، تفعل لهم. اذا انا تحتاج صحتك مع وليداتك ومع الوالدين ديالك. عاو الوالدين ديالنا مساكن كيكونوا كبروا، الانسان مزيان يخمم في هاد الامور. والكارو ما كيزيدنا والو اخوتي، يعني كارو نيكوتين بوف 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 وما كاين والو، ما كيعطيك حتى شي نتيجة. ولهذا المهم بغيت نقول لكم هذا الخبر اخوتي، وكنتمنى بالشباب قطعوا الكارو اخوتي باش تشبروا الصحة ديالكم وتزيانوا في العقل ديالكم. هذا الوقت هذا اخوتي كلشي بمظاهر، حتى اوروبا ملي كتجي لنا اذا كانت فيك forme مزيونه وكتريد وكذا دغيا كتجيب راسك، لا في خدمة ولا دبر على راسك شي pareja تعمل لك لوراق ولا شي وحده تزوج بها، فهمتيني؟ يعني forme كتستيد اقبال بنادم نقيقي مع راسو ما مبليشي الله يعاود حسن زعما بنادم كيبقى يكمي وكذا كيوسخ كيخنص فمو صحته وصافي. عاد هنا كارو غالي خصك 5 اورو cada día. وهادشي اللي كاين اخوتي، جبرتوني حدا واحد ayuntamiento ها هي. وبغيت الشباب ان شاء الله اذا سمعوا بالنصيحة ديالي واذا ربي عاونكم ان شاء الله وقفتوا وقطعتوا الكارو، بغيت اللي يقطع الكارو يصير لي message في هذا الفيديو هذا يقول لي اخي محمد انا ان شاء الله باذن الله قطعت الكارو، فهمتوا اخوتي؟ وهادشي اللي كاين اخوتي، وان شاء الله غنحاول كل مرة نبقاو نهضروا بحاجة مزيونه، نبقاو نعملوها كاملين مع بعضياتنا. بحال دابا الطريق ديالنا مع الله عز وجل، الحاجات اللي كنحتاجوها في الحياة، احلى حاجة واهم حاجة غنبقاو نهضروا فيها. بحال دابا الصلاة ان شاء الله، الحاجة المهمة صلاة الفجر، بليه بنادم يبعد منا، الدراري بنادم يدخل curso يتعلم شي صنعه ولا شي حاجة، نبقاو نتواصلوا مع بعضياتنا في الخير، نشجعوا بعضياتنا، وهادشي هو اللي خدام في المستقبل اخوتي، وهادشي اللي كاين. المهم انا قربت من مدرسه تيتو، ملي نكون تما نكمل معاكم. الله يعفو علينا وعليكم وعلى الجميع اخوتي. المهم اخوتي هذه هي المدرسة ayuntamiento كبيرة كما كتشوفوا، وانا خصني نمشي نجي هايده القسم هو ندخلو دابا اخوتي. تعطلت واحد ممكن واحد قسمه هي 4 ساعات تعطلت فيها، ولكن نطلبوا العذر منهم. المهم هانتوما معنا نكملوا معكم كلشي اخوتي. ها هو amigo ديالي مع sobrinos ديالي، ها قسم ها هو روينه وصرف. الله الله شافي استاذ كان يضحك دابا، استاذ كيسقسيهم شنو اسمكم منين نتوما باش كيسجلك بانك حضرت. هادشي اللي كاين. Tú. ¿Qué tens? ¿Qué tens? Tengo calor. Calor. قبلتوها صح، رونتو الدين. المغربية ديالنا qué tens؟ هاي كتاب كتاب. Madre mía. Madre mía, خيناكو. Aquí mucha gente. Gente del Brasil, de España, de Marruecos, de Pakistán también. Todo, ¿eh? Son ganas, ganas. Ganas de lavabo. المهم اخوتي الساعة السراحه دابا تينا كتشوف كنا كنتعلموا catalán، يعني كيقول لك شني فيك، واش فيك حرارة واش فيك، كيسقسك كيقول لك علاش خصك يعني تجاوبو، ما فهمتيش كيقولوا لك حتى كتعرف. ها هو Una saluda Marruecos hasta Pakistán. Marruecos, salam Marruecos. Una saluda Marruecos, oh gente de Pakistan, una saluda Marruecos también. هذا هو القسم ديالنا اخوتي، ديما تكحكح الناس كنجيو من نص حنا كنجيو نتعلموا ال catalán اللي كيكذب لكم، المهم كنشبروا curso والسلام كنتعلموا Puede buscar la fútbol hakiki aquí. Claro que sí. ¿A dónde vamos ahora? Aquí para fumar. Sí, ¿no? Para fumar. Bueno, vamos ahí, como otro día mejor, ¿eh? Vamos. Vale? Vamos ahí. Bueno, هذه المدرسة خوتي هانتوما كيف ما كتشوفوا العشرة هنا هما الناس كتحفظ هنايا، العائلات هما كيراجعوا شنيا صافي. هادشي هذا اللي كاين. نمشيو دابا نباركو باش الدراري يكميو. انا ما بقيتش كنكمي الحمد لله والشكر لله، نتمنوا من ربي الحبيب يبعد لينا جميع بلو بلاوت، الانسان يتهلا في راسو. خوتي كاين هنا واحد التراسه، ها هي كنخرجوا كنريحوا فيه. اذا بغيتي تشرب قهوة ولا شي حاجة على بيت من مؤقت، نتوما كتشوفوا اليوم الجو الشتا اليوم اخوتي. هنايا كنجيو حنايا شادينها حتى الشتا اليوم اخوتي. نتوما كتشوفوا باب شادينها porque ما كاينش اللي يجلس يتقهوى على برا. Por eso. Claro, segurísimo, hermano. الناس هنايا خوتي دابا الساعة الصراحة 10 دقائق. Sí, 10 minutos, ¿no? 10 minutos. 10 minutos. Entonces no tenemos que tarde. Solamente para fumamos una cigarreta. Es lo que hay. Ya está. خوتي تا هنا راه ما كنهضرش شي castilla española مزيان، porque ما عنديش mucho tiempo هنايا. انا باش تخدم اللغة خصك tiempo، خصك 19 نصارى وكذا، وخصك مدرسه والى اخره. دابا حنا مدرسه catalán ماشي ال castilla، لان ال catalán كتحتاج. وصراحة الله عندك كاع نتعلم ساهله بزاف الحوايج، كتبقى تتعلم شوية شويه، المهم تتعلم palabras مهمين. Hay un montón de personas aquí para aprender catalán. Claro، قال لكم هنايا بزاف ديال الناس كيتعلموا catalán. También la gente de Colombia, todo Sí. país, ¿no? Pero Español también، حتى español اخوتي كيجيونا هنا يتعلموا catalán لان catalán مهم. هادشي هذا هو اللي كاين hermanos. ها الجو كيفاش عامل، ها واحد compara هي فين البلاصة هادي معروفة في التراسه البلاصة. المهم اخوتي حاجة مهمة خصني نعملها، اللي بغيت تسجل يجينا هاد البلاصة هادي، هاد البيرو ها هو كتجي كتقول انا خصني نتسجل في catalán. ما نبقاش نعاودها بزاف اخوتي، راه قلت لكم هادشي هذا في الصالح ديالكم، فهمتوني؟ كتسجل في catalán ضروري. هنايا اوروبا اذا جيتي برشلونة ضروري catalán، اذا ما زربتيش الى catalán تقدر تجيك الخدمة تبقى من لهي دوز 3 سنين ما تجي تدفع الوراق يقولوا لك اوه. و parte catalán كتحتاج الاوراق، هنا الناس عندهم الاوراق كيدوزوا catalán. انا اخوتي باش الافعال كيدخلوا لك في راسك، الافعال بال catalán. نعم. A ver, Mirza. Llamarse. Yo me llamo. كتتفهم الافعال باش كيدخلوا لك في راسك يجيوك ساهلين، راهما في السبور. عرفتوا اخوتي دقه الشر وعاد خارجين ولا شي، ولا هو الصديق ديالنا هو دريد البلاد، عرفتوا براق دقه الشر. المهم ما شاء الله، والله يرحمنا والله يلطف بينا حنايا، الله يوصلنا للدار ديالنا بخير. ياك يا ما لبيبه الدراري، احنا وريناكم شنو داير الاجواء، ملي تجيو من المدرسة كيفاش تتاقلم مع الجو. ثم عاودوا عملوا اللي عليكم، عملوا لنا j'aime وشجعونا باش نبقاو معاكم. هادشي اللي كاين اخوتي.